أصدر مجلس الوزراء السعودي يوم أمس موافقته على تسمية عام 2023 بعام الشعر العربي ومن جانبها أوضحت وزارة الثقافة السعودية أن تسمية 2023 بعام الشعر العربي تهدف لإثراء الإبداع الشعري المتطور والمستدام أيضا كذلك وتعزيز مكانة الشعر العربي في ثقافة الفرد بالإضافة إلى إبراز المكون الحضاري الشعري وتجدره في تاريخ الجزيرة العربية ومعنا من الرياض الرئيس التنفيذي لهيئة الأدب والنشر والترجمة الدكتور محمد حسن علوان دكتور محمد مساء الخير سأكلم معي في نشرة الرابعة من الرياض ودعني أسأل في البداية بعد أن وفق مجلس الوزراء على تسمية هذا العام عام 2023 بعام الشعر العربي لماذا تم اختيار الشعر العربي عام 2023؟ مساء النور وشكرا للاستضافة بطبيعة الحال لم يأتي هذا الاختيار إلا تأكيدا للقيمة المحورية للشعر العربي في ثقافتنا العربية بشكل عام والبعد التاريخي والامتدادات الجذرية لحضور هذا الشعر خصوصا في ثقافة الجزيرة العربية التي كانت وما زالت موطن للشعر والشعراء عبر القرون الطويلة ويأتي عام الشعر العربي تحديدا بعد عامين قامت من خلالهما وزارة الثقافة بالاحتفاء بالمكونات الثقافية الأصيلة في المملكة العربية السعودية عايشنا عام الخط العربي وبعد ذلك عام القهوة السعودية وكل ما يعكس اعتزازنا بالهوية الوطنية والعناصر الثقافية السعودية والعربية وذلك يأتي بطبيعة الحال تحقيقا لمستهدفات رؤية المملكة 2030 التي تضمنت إبراز الهوية الوطنية والثقافية السعودية ضمن مستهدفاتها بالحديث عن المستهدفات ما الذي تهدف إليه الوزارة وزارة الثقافة في المقام الأول وإذن كمان هيئة الأدب والنشر والترجمة من اختيار الشعر العربي هذا العام حتى يكون عام أو حتى يكون عام 2023 عاما للشعر العربي نهدف تحديدا إلى تعزيز مكانة الشعر العربي في ثقافة الفرد إثراء الإبداع الشعري المتطور والمستدام وإبراز المكون الحضاري الشعري الحاضر في تاريخ الجزيرة العربية تحديدا كما تعلم الجزيرة العربية هي الموطن الأم للشعر العربي الجزء الأعظم من تاريخنا الشعري حدث في الجزيرة العربية شعراءنا العظام عاشوا في الجزيرة العربية وكتبوا تاريخ الشعر بشكل عام في الجزيرة العربية ولعلنا نهدف من هذا العام إلى تسليط الضوء على هذا الحضور التاريخي للجزيرة العربية في عالم الشعر وامتداداته عبر مختلف مناطق العالم العربي بعد ذلك بالتوفيق لكم يا دكتور شكرا جزيلا لك من الرياضة الرئيس التنفيذي لهيئات الأدب والنشر والترجمة الدكتور محمد حسن علوان العفو